على الجميع أن يدركها. احذروا مجالس العزاء اليوم، هاي مجالس عزاء فتنة، مجالس عزاء كذب. أقسم لكم بالله العلي العظيم جل ما تسمعوه على منابر الإمام الحسين بإيران وبلبنان وبسوريا وبالعراق وبأفغانستان كله كذب، كذب، صناعة كذابين، صناعة ناس أرادوا أن يستثمروا دماء أهل البيت لخدمة شيطانهم الدنيوي. نبهوا قراء المجالس التعزية أن ينطقوا بالحق، أن يبتعدوا عن الفتنة، أن لا يذكروا المسلمين بسوء، لعل الله جل وعلا شأنه الكريم يهدينا للصواب ويوحد صف الأمة ويجمع شملها في عالم مملوء بالفتن، في عالم بحاجة إلى صوت عدل، في عالم بحاجة إلى وحدة المسلمين حملت راية القرآن. اللهم وفقنا لما تحب